واحدة اثنين ثلاثة أربعة خمسة. ليلة موعدكم الجديد مع التاريخ وأنتم كاتبوه من زمان. أنتم سلاطين المكان والزمان. حرمنا من كهرباء في اللقاء ان شاء الله يكون يعني اللقاء النهائي. كرة من المحمدي، ادي استلام كهرباء، صلح كرة حلوة، صلاح يا ولد، يا صلاح، يا صلاح يا علمي، يا صلاح يا علمي، هي ديت هي بالتاني ايمن اشرف تريزيجيه ولم وعدى وهي جول، هي جول، هي جول، هي جول، هي جول تريزيجيه. كهرباء ومحاولة جديدة وانطلاقة مصرية، البحث عن الأمل. كهرباء ادي يا راجل النجم الكبير، خلص يا صلاح، لم على طول، وادي عبد الله يا حبيبي يا حبيبي يا عبد الله يا وإمكانية الهروب، يلا عمرو وردة، صلاح يعادل، جنان، جول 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 جول. صح يا ولد يا لعيب، عملها حلوه قوي احمد راس الريان يا عيني، لم وسدد وحط يا راجل واعمل فول جول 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 جول. هو المحمدي مهارة، عدى فادي المحمدي، عرضية بره التعدي، خدوا الهدف، جول جول جول، الهدف الثاني عملوها اثنين هو اللي يعتبر واحد من نجومهم جيامانجا. وهذه كرة سريعة إلى رحيل الرابع، جول لتريزيجيه ناحية الشمال، أحمد أيمن منصور يظبطها، روعة أخيرا يا محمدي، يتقدم أحمد محمدي أخيرا.